لا، بالنسبة لراس العام ما كنحتفلش به، لحقاش راس العام ماشي ما ديالنا. كيحتفلش أصلاً. براس العام. راس العام ديال النصارى. حنا عندنا المولد النبوي هو اللي كنحتفلوا فيه، ديال الرسول عليه الصلاة والسلام، donc حنا ما كنحتفلوش. كيحتفلش وصافي، غير كيلبس هذيك اللبسه كلها وصافي، هادشي اللي كاين، ما كيحتفلش. هادو هما بعض الناس، والله الا بزاف ديال بزاف. فينا الاخوان، نتمنى كلكم بخير وكلشي. هذاك اليوم واحد الفيديو اللي بزاف ديال بزاف، هذا اول فيديو في سنة 2026. 2025 مرت مرور الكرام، يعني مرت بواحد السرعة اللي بزاف ديال بزاف. المهم ما كرهنا زعما في هذا العام نوصلوا ل 100,000، نوصلوا لمليون، نوصلوا لشي عدد اللي يكون كبير ديال بصح. تبع معنا الفيديو حتى النهاية وخلينا تعليق. نبداو. بابا نويل في ستافيك، والله الا بزاف ديال بزاف. في الدول الاجنبية بابا نويل كيفرق الحلويات، وحنا عندنا هنا كيتشد. المغرب كونغو. المغرب كونغو. كونغو. كونغو ديمقراطية على بالي. يلعبوا مع والو، نسيبو والو، والله العظيم. ايوا انت اللي تمشي تشجع، سمعتي شنو كيقول؟ يعني المغرب كونغو، الكونغو الجزائر الكونغو، الكونغو. بغيتو تشوفوا الكونغو، ها هي الكونغو. يا سلام، سلم وصافي على الكونغو. المهم الا مشيتي تشجع الكونغو راك غتنشط، ها شفتي النشاط عندهم، ثم النشاط ثم النشاط. كذاب راس السنة. تلاقيت معاه، انا تلاقيت معاه كي كان لاعب، كي كان في الريال وكذا، تلاقيت معاه في مستشفى مصطفى باشا، لانه زيدان ما تنساوش يدير مساعدة، يجي يدير اعمال خيرية في الجزائر. في الخفاء. في الخفاء bien sûr. تلاقيت به. تلاقيت به في مستشفى. كيجي للخفاء وكيدير اعمال خيرية، سمعوا. جا زار. ديت مع صوره ولد. جا تاع مرضى السرطان. ديت مع صوره ولد. لم تتح لي اخذ الصورة لانه كان في السيارة. هذه راه ماشي سلوكية. وشنو هي؟ دوبير معانا. كيفاش انت شفتيه في السبيطار وكيفاش ما خديتش مع التصويره حيتاش كان في السيارة؟ كي درتي ليه الكذاب؟ احسن شمس العشية. والله يشافينا سيدنا، والله يا ربي يشافيه. امين. ويعافيه. امين. امين. الله يجمع. امين. الله يجمعوا في الجنة مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. امين. حنا كنتسناو عيشه شمس العشية. قالت 3 سنين في المغرب، ها جزائري 3 سنين في المغرب، قال لك الله يعمرها دار. تبارك الله. ممنوع منعا كليا دوك الشبهات وداك الشيء ما عندناش، خاوه خاوه. ولكن اللي بغى يتصور، اللي بغى يتصور الله يجازيكم بخير ويتعاون مع هذا السيد يعطيه شي بركة. اللي بغى يتصور، اللي بغى يتصور مع الكاسي يعطيه البركة. عافاكم طلبوا معايا ملكنا يسمح لي البنات المغرب كل سيدنا يسمح، ان الله غفور رحيم. سيدنا راه حنين، راه غير الا عاونتوني نتوما الرسالة ديالي غادا توصل. انا كنطلب السماحة من سيدنا ومن التفاهات والخرافات. وكيفاش القضية ديالك كتقول طلبوا الملك يعفو عليها ولا؟ يعني دابا هي ما كانتش كتدخل المغرب، وانا كنت كنظن باللي هذه كتدخل المغرب. شنو المشكل اللي داير؟ بين 26 او واو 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 واو، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. لا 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 يجيبوا لي فاطمة. حتىش غنجيبوا لك فاطمة ولا نجيبوا لك شي حاجة؟ انت من النهار اللي قلتي سنة سعيدة وحنا كنشوفوا على الكوارث من 2022، قلتي سنة سعيدة والكوارث الاخرى، يا ربي السلامة. والدعاوى هالشي الركراك والله ما يطفروا، والدعاوى الركراك ما يطفروش، وديال البوفان وديال الحريمات والله ما غطفريه، لا طفرتيه نطفرو انا. الركراك اخويا ديما معكس، ديما هو كيمشي ضد الجمهور، ديما هو عزيز عليه العكس، الشيء العكس باش تزاد الركراك يتزاد هو وياه نهار واحد. قال لك الركراكي والعكس تزادوا في نهار واحد، وهو اياه وراسو قاصح وقاصح ديال بصح. ولكن في الماتش الاخير يعني الصراحة كان الماتش اللي ناضي وناضي ديال بصح، وما كاين حتى شي حاجة اللي ممكن او لا نقدر ننتقدوا فيها، ما كايناش، ما كايناش، ما خليناش فين ننتقدوه ولا شي حاجة. تبارك الله الراس لابوكا. ولكن دابا عاد غنبداو في الصح. هادي مالها، هادي مالها، هادي وديما مغرب، وديما مغرب. والله الا بزاف بزاف. واش هادي محتفله بالبيت ولا محتفله بشي حاجة اخرى؟ بزاف على الاحتفالات. جزائرية جيت نسيبورتي المغرب. جزائرية. خوا خوا وديما مغرب. ديما مغرب. نتيجة زوينة المغرب. زوينة بزاف بزاف. بزاف بزاف. تفرجتي في الماتش ولا ما؟ تفرجت ماتش. كيف جاك الماتش؟ جاني شباب، لعبوا مليح بزاف ورانا فرحانين باللي المغرب تكاليفيات وجزائر تاني تكاليفيات البارح. شكرا. ايوا. ميرسي. باي باي. الله يحفظك. وشفتي راه ما كاينش على الجزائريين الخايبين، راه كاين جزائريين زوينين وكاين الخايبين، فهمتي؟ يعني هذه كاينه قاعدة في اي واحد. يعني حنا ماشي كنبارطاجيو على الناس الخايبين كتقولوا باللي زعما الجزائريين كلهم خايبين، بالعكس راه كاين الناس اللي كيبغيو المغرب كيبغيوه ديال بصح، والله يهدي هذوك الهبال. تاع la CAF درك انا واش خفت درك؟ والله درك ما وليتش نخاف درك على الفريق الوطني، خفت على مناش واش راهو ينتظر الفريق الوطني. كاين مفاجآت خبيثة، انا نقولها لكم. يا سلام. انا كي نشوف اللجنة الفنية حتى التقييم مافياويين حتى في التقييم. زعما انت درك هذه قرعه تاع الماء، لا لا parce que جات من الجزائر، هذه ماشي قرعه تاع الماء، قرعه تاع l'eau javel هذه. هيا راه انت وفهم على الوضع يخوف مصطفى. صافي غيبداو يبكيو دابا، غيبداو يبكيو وغيبداو يبكيو. المهم النهار اللي غيتقصاو غيبكيو ديال بصح، وغترجع القضية في القجاع وبزاف ديال الامور. لا داكشي لا ماشي، لا ماشي، لا لا لا، بيت بيت. او كيشوف الفار من التليفون. رجع رجع شوية. هذيك مهرس ها هو مهرس التسلل. لا ما لا. انت هو هذا. كاينه مهرس. شتي ها هو حياده. ارسلوا رجع. ها هو ها هو. كاع ما يحتاج الحاكم يرجع للفار ولا شي حاجة، ترى الناس زعما التليفونات، ترى تطورنا بزاف. بحال ماتش زوين. امك الادب الجزائريين. باغا تضربها بالميكرو. الجزائريين الله يهديكم، الا شفتي شي مغربي ولا شي حاجة بعدوا منه، راه دمنا سخون. ها هي شاده ميكرو كنبدا تصيفط به، لو كان شاده شي حاجة اخرى لو كان ضربها تكبيع. الجمعة الفرق البارح كاملين مصلين في الجوامع، هما VIP، صلاة VIP والجماعة VIP، جايبين ليهم الامام. دوكا تبهديله جديدة. ايوا هذاك العالم الاخر كيتسمى ما يصليش في المساجد، كيصلي في اللوطيلات ويجيبوا الامام عندهم حتى للجامع، وشي حاجة اللي زوينة. ولكن علاش كاع الفرق يعني مشاو صلاو في المساجد؟ زعما شنو؟ الجزائر زعما خوت مع بعضياتنا. لا واش خويا الواعر صايب كاس العالم، شنو هو هذا؟ كاس العالم. هاكو كاس العالم اللي غيديو المغاربة. ايوا خوك فنان وفنان ديال بصح، وصايبنا كاس العالم قبل 3 اشهر. مساحة اولا. الشعب الواحد اللي ما عمره يتفهم لك ولا يتفهم لك. 29 درهم. او واو واو واو. شفتي هاد الضحكة ديال صاحبك ملي كيشوفك تصيدتي كيضحك من قلبه. كيفاش خاص صافخو بزاف 29 درهم. كان حلم نهز كاس افريقيا. ماشي نكذبوا كاملين، ماشي انا بوحدي. لما كنت انا نوزع شي واحد غيوزع بحال مغربي بحال دايما انا فرحان. كاكا حكيمي نبغيوك ديما تكون فرحان، ولكن هاد كاس افريقيا اللي كاين في المغرب راه الا ما ديناش ما عمرنا في حياتنا باقي نديو شي كاس. راه عرفتي من 76 ولا 75 ما دينا شي كاس، وهذا في المغرب وما نديوهاش، وكلشي كلشي كلشي مقاد لينا، راه كارثة عظمى. المهم اخوان هنا وصلنا لنهاية الفيديو، تحياتي لكم، نتلاقاو في فيديو جاي ومع السلامة وتهلاو في رزقكم. اللي بقى لهنا معنا يكتب لينا نزار في التعاليق، ما تخسر حتى حاجة، ولا كنتي مازال ما دايرش abonner ديرها، ما تخسر حتى حاجة، ومع السلامة.